هالقلب عينك شو نطر، صام وعلى حبك فطر، حبك انا وبتنفسي نقطة بآخر السطر، هالوعد للموت. وهسه ويانا الحيوان الفاسق والفويسق المتحول ساهر منذر. هذا الشخص ما خلى شي بجسمه الله خلقه ما غيره، الله وكيل غير حتى الشسمه مالته، بس شي واحد ما غيره اللي هو الدشبول، وإن شاء الله عن قريب راح يغيره. من قد ما غير جسمه تحس السيارة وقاعد يعدل عليها مو جسم. يوصف وينشق اثنين إذا قدر يوصف هذا الشخص. هذا الشخص ما ينوصف خلاص، يعني إذا توصفه ينشق الوصف اثنين. حتى بالونات اثبت لك انه مش بالونات. يلي بيحكوا سيليكون، يلي بيحكوا بالونات، لا يا قلبي مش بالونات، مش بالونات، مش بالونات، مش بالونات، مش بالونات، مش بالونات. okay طبيعي، دهون دهون، يلا روحي ركبي دهون، اعملي دهون، تمام؟ انت روحي ركبي بالونات يم البالونات، خلص. لا شو الا بالونات والا سيليكون ابن الخرا، هو انت وليد يعني هذا طبيعي تتخبن انت؟ هذا مو طبيعي، هذا كله كلام خرا يسمونه سيليكون. انت ولد؟ هيدا اكثر سؤال بيسالوني اياه الناس، يعني انه اكيد ولد، يعني اكيد مش بنت. شوفوا ولد بجسم كيم كارداشيان، بوجه بنت، بنت بس ولد وشعر ولد. مش قادرة اشرح لكم الوضع، بس خلص. المهم انا رايحة رايحة bye. هسه الصراحة خبط عندي الوضع، انت تقول انا بنية وانا اشوفك ولد وطلعت انت ولد وعندك شو اسمه مال بنية ومحور خلفية مال ما ادري شنو، الامور خبطت يا جماعة. واحد يفرسخ عقلي لان عقلي الشربك. ايش اللي على رقبتك يا ساحر؟ طيب رح احكي لكم القصة بالتفصيل الممل. يلا خليني احكي لكم شو صار. كنت بالدار عم بكبس شعراتي واذ وقع على رقبتي واحترقت، انشعطت هون وهون. كتير متضايقة، كتير معلمات، بس بيروحوا بروحوا. المهم كنت عم بكبس شعري وقع المحليك هيك لهون هيك واحترقت احترقت احترقت. بس يلا مش مشكلة، حلوة حلوة حلوة، أنا حلوة. باع الله، لا شخصية لا شكل لا أخلاق لا خلقة لا ملائكة، انت شنو بشر زربة؟ Come on let's go، إن غمزة عينك لوحد غيري والله لموت الليلة. لحم الرشاش وانزل اطخ. الشباب صايرين ترللي والبنات بتدلعوا. من دشبولة مبين الحر، إذا ركزت بدشبولة أو بالعلامة مال مثلث أو مثلث برمودا كله راح تشوف إنه هو مال بنية، يعني مال she بالإنجليزي. وطلعت له هواية مقاطع، يعني مقاطع زائد 18، إنه هو وليد، يعني عنده وليد. شلون صار هيج ما أعرف. اكو هواية ناس ترى طلعت وحجت وكان هو مصادقهم وقالوا عليه إنه هو ما متحور، وفيديوهاته قاعد يطلع متحور. والله أنا الصراحة خبط عندي الوضع، والوضع صار يخوف وخطير جدا. يعني بعد ما أعرف شو أسولف وش أحكي عن دول الحثالات. فبس لهنا وصلنا لنهاية الفيديو، أتمنى الفيديو عجبك. هواية طلبوا وقالوا إنه أريد بصوتك تنزل فيديو بصوتك، يعني عوف ذاك الصوت مال السنافر. فعفت أنا صراحة، مجرد نزلته قلت إذا عجبكم أبقي المحتوى بيه، فما عجبكم ها هي. وبس سوينا like و bye.